حظك برج العقرب شو مخبالك اليوم؟ عم نحكي عن توقعات 28 نوفمبر من سنة 2022. عزيزي مولود العقرب، اليوم بالنسبة لك عم بيكون القمر في بيت العائلة بالنسبة لهيدا الوقت. طبعا اليوم معقول يوم يسبب لك بعض التوتر في شؤونك العائلية. اليوم في أحداث إيجابية ما بينك وبين شريكك، هيدا الشيء عم بيساعدك لتنشئ خطوة أو فينا نقول عمل، أو ممكن تكون بداية مشروع جديد. طبعا يوم مولود العشرين الأولى عم بيكون عندك فرص إيجابية واضحة. هيدا اليوم عم بيكون عندك كثير من التغييرات اللي ممكن تدعم جانبك المهني. القمر اليوم عم بيقترن بزحل في مساء هيدا النهار، وهيدا الشيء عم بيخلي عندك بعض المسؤوليات الجديدة في عائلتك، فمعقول انه تحصل عندك فرص جيدة في العائلة، فرص جيدة في محيطك العائلي. مولود العشرين الثانية عم بتكون فرصك افضل لشراء منزل او شراء سيارة. بالنسبة لك اليوم اذا مقدم على شهادة لقيادة سيارة او شهادة للحصول على مهارة جديدة، فاليوم عم تحصل عليها بكل نجاح. مولود العشرين الثالث اليوم الوقت جيد للمغامرات المالية، وخصوصا في مساء هيدا اليوم عم بتكون الطاقة جميلة جدا في دعم أمورك المالية. بتقدر تعتمد اليوم على بعض الفرص، بتقدر تعتمد اليوم على بعض الأشخاص. اليوم بعض الأشخاص الداعمين لك في حياتك عم بيكونوا موجودين. رقم حظك اليوم الرقم 12، ولون حظك هو اللون الأزرق. بتمنى لك يوم سعيد.